داكور ديزولي نعاود الشرح نعاود هاد لابارتي. دابا قدرت تسمعوا راه كان الميكرو مطفي. قلنا عندي جذر 3 في جذر 3 على 2 جذر 3 تبقى لي جذر 3 على 2. اذا دابا غادي ندير دائره مثلثيه ان سيركل تريغونوميتريك باش نقدروا نخرجوا الزاويه. طبعا نقدروا نخرجوها بلا السيركل. غادي نشوفوا الطابلو. مشينا للسيركل. غاسين دو 3 سور 2 هي 0.7. اذا الزوايا التي تقابل هذه القيمه كاينه بي على 6 وكاينه ناقص بي على 6. طبعا الفرق بيناتهم عندي هذا هو الزيرو. هذه جات في المنحى الموجب وهذه جات في المنحى السالب. اذا نشوفوا حنا في الحاله تاعنا حنا واش غاديين في المنحى موجب ولا منحى سالب. حنا غاديين في منحى موجب ولا منحى سالب. عندي الزاويه غاديه من هنا لهنا والمنحى الموجب هو هذا. اذا حنا في المنحى الموجب وبالتالي شنو غادي نهز؟ غادي نهز بي على 6. اذا غادي نقول دونك CA CB est congru à pi sur 6 modulo de pi. ولكن في السؤال حنا ما بغيناش زاويه موجهه، بغينا زاويه هندسيه، بغينا اونغل كيتسمى اونغل جيومتريك. اذا بغينا هاد الزاويه غادي نقولوا دو، حيت لونغل جيومتريك ما فيهش بوزيتيف نيجاتيف، فيه فقط لونغل. دونك غادي نقول A C B égale بي سور 6 اللي هي غادي بالراديان اللي هي بالدرجه. بي على 6 هي 180 مقسوم على 6 هي 30 درجه، هي 30 دوغري. دونك بنفس الطريقه غادي نخدموا حتى ديك السي ا بي. ما غاديش نعاود نديرها حتى هي. غادي ندوز دابا لابليكاسيون الثانيه. الا كان شي سؤال وقفوني. لابليكاسيون جوج كوريكسيون. application 3. alors شنو قال لي هنا؟ عندي UFV de vecteur du plan tel que عندي la norme de U égale de la norme de V égale 3. عندي l'angle orienté UV est congru à 2pi sur 3 modulo 2pi. المطلوب منا calculons U scalaire V. U scalaire V égale la norme de U fois la norme de V fois cos l'angle orienté UV égale la norme de U c'est 2, la norme de V c'est 3, cos de pi sur 3 égale 6 cos. اشنو هي 2 pi sur 3 هي pi moins pi sur 3 اللي هي شحال 6 cos pi moins pi sur 3 هي moins cos pi sur 3. اش من قاعده خدمنا؟ cos pi moins x égale moins cos x. كي درنا ليها نمشيو للدائره. إلا خدينا هذا هو إكس بي موان إكس غادي تكون هنا. وغادي نلاحظوا بلي الكوس تاعهم متقابلين. الوغ إلا كان هذا موجب الجهة الأخرى غتكون سالبة. دونك ضروري خصني ندير هاد لو سين موان. أشنو هو كوس بي سور 3 هو ان دومي. إذا ما تبقى ليا هي 6 فوا موان ان دومي اللي هي موان 3. وبهكا راني حسبت U scalaire V. دابا بغاونا نحسبو U au carré من بعد V au carré. نحسبوهم دغيا U au carré égale la norme de U au carré. هادشي اللي كتقول لي القاعدة. داكور U au carré هي U scalaire U اللي هي la norme de U au carré. دونك هي شحال؟ هي 2 au carré اللي هي 4. دو ميم بالنسبة ل V au carré.
V au carré égale la norme de V au carré اللي هي 3 au carré اللي هي 9. d'accord. دابا ندوزو الاخرى فيها غادي نديرو فيها هاد العمليه تاع الحساب اللي شفنا البارح اللي شفنا هنايا. قلنا الاخرى غادي نديرو فيها هاد العمليات اللي شفنا هنايا في البروبريتي ولا البروبوزيسيون. شوف فيك ما كتبنا شي واحد سي بون. الوغ الاخرى شنو عندنا إذا بغينا نحسبو 2 U moins V scalaire U plus 3 sur 2 V égal. الوغ هنا طبعا راه عندي سكالير. علاش عندي سكالير؟ حيت هادي لا سوم ديال دو فيكتور غادي تي لا سوم ديال دو فيكتور. دابا ندير عملية النشر اللي كنعرفو عادي. إذا عطيت هنا جوج U scalaire U plus juge U scalaire 3 sur 2 V moins V scalaire U moins V scalaire 3 sur 2 V. d'accord. هادشي دابا غادي نبسطوه شويه. égal عندي U scalaire U هي 2 U au carré اللي بحال حسبنا. عندي 2 U scalaire 3 sur 2 V غادي نحسبو هادو بوحدهم. جوج في 3 على جوج غنعزلوهم هما الأولين. بقى ليا جوج في 3 على جوج فوا U scalaire V ناقص V scalaire U ناقص عطيني نسبقو ديك 3 على جوج في او كاري ايكال. دابا نعوضو اشنا هي يو كاري بحال حسبناها هي 4 اذا هي 2 فوا 4 بلس 2 مشات مع 2 بقى ليا 2 فوا 3 سور 2 هي 3 يو سكالير في بحال حسبناها هي شحال هي موان 3 موان في سكالير يو. شنو كنعرف على في سكالير يو؟ هي نفسها يو سكالير في. داكور ما عنديش مشكل. في سكالير يو هي يو سكالير في معناه غادي تكون هي هاد ناقص 3 نيت راه هي في سكالير يو. طبعا شفناها في القواعد اللي قبل. نشوف لكم القاعده ها هي يو سكالير في هي في سكالير يو. اذا ما عندناش مشكل. نكملوا الحساب. الوغ بقات ليا موان 3 موان 3 sur 2 في او كاري. شنو هي في او كاري؟ بحال حسبناها هي 9 صافي. هادشي دابا نحسبوه. اذا هي 8 ناقص 9 زائد 3 ناقص 3 في 9 هي 27 على 2. نحسبوا هادشي. اذا 8 ناقص 9 هي ناقص 1 ناقص 1 زائد 3 هي 2. اذا بقى هي 2 ناقص 27 نوحدوا المقام بتعطيني هي 4 ناقص 27 على 2 اللي هي ناقص 23 على 2. سالينا. داكور. الا كاين شي سؤال وقفوني. ندوزو دابا لابليكاسيون 4. L'application 4 شنو كتقول ليا soit U et V de vecteurs tels que la norme de U égale la norme de V égale le vecteur orienté UV égale calculer U scalaire V بحال هادشي اللي درنا نيت دابا et de U moins 3V le tout carré. من بعد soit U et V de vecteurs tels que la norme égale calculer U scalaire V
et la norme de U moins V. دابا طبعا اللي بغينا نديرو بغينا نخدمو هاد الخاصيات اللي عندي هنا. داكور؟ يلا نشوفو شنو ندير. نبداو بالاولى نيت اللي هي عندي on a la norme de U égale la norme de U égale à 2, la norme de V égale 3, où on dit l'angle orienté UV est congru à pi sur 2 modulo 2pi. شنو يعطينا هذا الشيء؟ U scalaire V égale la norme de U اللي هي 2 fois la norme de V اللي هي 3 fois cos l'angle اللي هي cos pi sur 2. هادشي غادي يعطينا هي 6 fois 0 حيت cosinus pi sur 2 هو 0 égale 0. alors عندي U scalaire V égale 0. دابا ندوزو للثانية اللي هي 2U moins 3V le tout carré. أنا طبعا غادي نخدم ليدونتيتي ريماركابل. غادي نعتبر هذا هو A وهذا هو B. بأن غتعطينا هي شحال؟ هي A au carré moins B au carré. هي A au carré moins 2AB plus B au carré égale 2U au carré moins 2 fois 2U scalaire. هنا راه scalaire. هنا دابا كاين البرودوي حيت كاين عندي عدد مع متجهة. هنايا كاين متجهة غادي يكون scalaire de V plus 3V au carré égale شنو هي 2U au carré؟ هي 2 au carré U au carré moins نخرج هاد الأعداد بتبقى ليا 2 في 2 في 3 في U scalaire V plus 3 au carré fois V au carré. طبعا 2 au carré هي 4 U au carré هي la norme de U au carré moins 2 fois 2 c'est 4 4 fois 3 c'est 12 fois U scalaire V اللي هي شحال؟ اللي هي 0 بحال لقيناها 9 fois la norme de V au carré. La norme de U au carré c'est combien? C'est 4 fois 2 au carré اللي هي 4 moins 0 plus 9 fois la norme de V au carré هي 3 au carré اللي هي 9. دونك هادشي غادي يساوي 16 زائد 81 و 16 زائد 81 هي شحال؟ هي 97. دونك 2U moins 3V le tout au carré égale à 97. إلا كان شي سؤال وقفوني الله يرضي عليكم. داكور؟ ندوزو la deuxième question. La deuxième question شنو عندي فيها؟ Deuxièmement عندنا la norme de U égale racine de 2. La norme de V égale 2. On dit la norme de U plus V égale 7. شنو مطلوب منا؟ calculons U scalaire V. دابا طبعا المشكل اللي عندي هنا هو ما عنديش الزاوية. داكور؟ ما عنديش الزاوية وما يمكنش نتكلم على لا بروجيكسيون. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نرجع نشوف كيفاش ممكن نخدم هاد ثلاثة المعلومات لا نورم دو U لا نورم دو V لا نورم دو U بلس V باش نوصل ل U scalaire V. دابا نرجعوا لهاد القواعد نشوفوا فين كنخدموا هاد الشيء هذا. طبعا كنخدموه في هادو اللي ضربت عليهم البارح ولكن نحاولوا نخرجوهم من هادشي اللي هنا من هاد ثلاثة. الوغ عندي la norme de U plus V au carré هي la norme de U au carré plus 2 U scalaire V plus V au carré. هاد الأولى. عندي الثانية la norme de U moins V au carré وعندي الثالثة U plus V scalaire de U moins V. حنا شنو بغينا؟ بغينا قلنا U scalaire V ياك. وشنو اللي عندي كمعلومة؟ عندي U plus V لا نورم تاعهم وعندي لا نورم تاع V ولا نورم تاع U. نرجعوا للقواعد نشوفوا فين كاينه لا نورم ديال U plus V.
الوغ لا نورم تاع بلس في كاين هنا، وعندي لا نورم دو او ها هي، ولا نورم دو في ها هي. وشنو اللي عندي مجهول؟ هذا هو اللي مجهول. داكور، بمعنى غادي نخدم هاد القاعده الاولى نكتبوها قدامنا، وديك الساعات نديرو التعديلات اللي بغينا. حيد هذا، نكتبو on a u plus v au carré هي شحال؟ هي لا نورم دو u plus v le tout au carré اللي هي شحال؟ اللي هي لا نورم دو u au carré plus 2 u scalaire v plus la norme de v au carré. نعاود نأكد، هذه راه غير ليدونتيتي remarquable. a plus b au carré égale a au carré plus 2ab plus b au carré. ما درنا حتى شي حاجه. ها هي a، ها هي a في b في جوج، وها هي b au carré. طبعا ملي كنتكلم على لا نورم دو v au carré راه هي لو فيكتور v au carré. ملي كنتكلم على لا نورم تاع u au carré راه هي لو فيكتور u au carré. نمشيو نكملو الحساب. الوغ دابا شنو عندي؟ عندي هادي اللي هي 7 au carré، نعوضوها ايكال. عندي لا نورم تاع u اللي هي جذر جوج، دابا تعطينا جذر جوج au carré بلس 2 u سكالير v بلس لا نورم تاع في تاهي عندي اللي هي جوج au carré. فين هو المجهول؟ المجهول دابا عندي هو هادشي u سكالير v au carré. وطبعا داكشي الاخر كلشي عندي معلوم، ما عنديش فيه مشكل. الوغ نحسبوا هادشي. بعد عطينا 7 أس 2 هي شحال؟ هي 49 ناقص هاد جذر جوج أس 2 هي جوج، ندوزوها للجهه الاخرى. جوج أس 2 هي 4، ندوزوها للجهه الاخرى تتساوي جوج u سكالير في. اذا باش نلقى داك المجهول غادي خصني نتخلص حتى من هاد الجوج. باش نتخلص من جوج خصني نقسم عليها. عندي 49 ناقص 4 ناقص جوج هي 43، اللي هي 49 ناقص 6 بعد عطينا هي 43. اذا 43 كتساوي u سكالير في. سي تو. بان نقدر نقول بلي نعاود نقلبهم u سكالير في ايكال 43 على جوج. سالينا. اذا بنفس الطريقه انا عاوتاني نشوفوا الاخرى. شنو هي الاخرى اللي طالبين منا؟ طلبوا منا u سكالير، وطلبوا منا لا نورم دو u موان في. في لا نورم دو u موان في حتى هي خصنا نشوفوا شنو غادي نخدموا من القاعده. عندي واحد القاعده هي اللي كتعطيني هاد لا نورم دو u موان في. نشوفوها. الوغ نرجعوا للقواعد. لا نورم دو u موان في فين نقدروا نشوفوها؟ عندي لا نورم دو u موان في هنا، هي هاد الثانيه. بان دابا عندي المجهول شنو هو؟ ولا عندي المجهول هو هذا. وشنو اللي عندي معروف؟ عندي لا نورم دو u au carré معروفه، لا نورم دو v au carré معروفه، وعندي حتى دو u سكالير في ولات عندي معروفه، ما بقاش عندي فيها مشكل. الوغ نكتب هادشي. الوغ اون لا نورم دو u موان v au carré. قلنا هي شحال؟ هي u موان v au carré. ونحسبوها هي شحال؟ نمشي معكم بشويه وحده بوحده. هي u au carré moins 2 u scalaire v plus v au carré. اشنا هي u au carré؟ هي لا نورم قلنا ديال u au carré moins 2 u v plus v لا نورم تاع طبعا au carré. اشنا لا نورم تاع ديال u au carré؟ هي قلنا راسين دو 2 au carré هي 2 moins 2 فوا اشنا هي u scalaire v؟ هي اللي بحال حسبنا هي 43 على جوج بلس لا نورم تاع في او كاري هي 2 كاري اللي هي 4 ايكال. طبعا هنا جوج مشات مع هاد جوج تبقى لي هي 2 موان 43 بلس 4 اللي هي شحال؟ اللي هي 2 بلس 4 اللي هي 6 6 موان 43 هي موان 37. بلاتي كاين شي حاجه ماشي هي هذيك، حيت عندي ما خصش يكون
ان نومبر نيجاتيف حيت عندي هادي او كاري، خص يكون عندي ان نومبر بوزيتيف. فين كاين الخطا؟ فين كاين الخطا؟ هنا لقيت الخطا. الخطا كاين في المعطيات. عندنا لا نورم دو يو. نورمالمون كاين واحد القاعده كتقول، المهم هنا راه كاين طبعا دابا قلنا خطا، هادي سا مارش با، خص هادشي يكون سوبيريور و ايكال ا زيرو. كاين واحد القاعده كتقول لنا لا نورم ديال يو بلس في est toujours inférieur ou égal la norme de U plus la norme de V. شفناها في لي فيكتور. المشكل دابا اللي عندي هنايا لا نورم تاع U plus V حسب اللي عطيتكم في المعطيات هي 7، و7 ماشي صغر من 2 زائد جذر 2. هذه خطأ. بمعنى المشكل فين كاين؟ كاين في هذا لو نومبر 7. هاد 7 هو اللي فيه مشكل، بمعنى انطلقنا من المعطى كله خطأ اللي هو 7. ولكن عموما الطريقة راه هي هذه. داكور؟ الطريقة راه هكا تخدم، ما عندناش ما فيهاش شي صعوبة أكثر ولا شي حاجة. الطريقة هكا تنخدموها وكتخرج لنا نورمالمون ان ريزولتا اللي هو بوزيتيف. داكور؟ إذا هادشي اللي كاين فيما يخص هاد لابليكاسيون. ندوزو دابا البروبريتي، باقينا في الحصة 5 دقائق وغادي نساليو. بروبريتي سوا A B C 3 points du plan on a AB scalaire AC égale à 1 demi AB au carré plus AC au carré moins BC au carré. إذا هادشي هاد الخاصية هادي ديمونستراسيون ديالها نعاودو نديمونطريوها ولا سي با لا بين؟ المهم نعطيكم غير فكرة وصافي. هامني هو طبقوها دابا. عندنا ا بي سكالير ا سي كتساوي ان دومي. دابا حنا خدمنا بهادي تاني اللي هنا، اللي باش نخرجوها راه كنستعملو فقط هاد الثلاثه اللي شفنا في الاول اللي هما ديال ليدونتيتي غوماركابل، و تيبان ليا كاع نبينوها باش تبان لينا منين جات. ديمونستراسيون on a AB moins AC au carré هي شحال؟ هي لا نورم دو AB moins AC le tout au carré اللي هي شحال؟ اللي هي AB au carré. Bien sûr la norme de AB au carré اللي هي la distance تاع AB au carré, la distance AB au carré moins 2 AB scalaire AC plus AC au carré. حنا شنو كنقلبوا على هادي AB AC. الوغ اللي غادي ندير هادشي غادي ندوزو على اليسار ونجيب ديك لا نورم على اليمين، غتبقى ليا دو AB AC2 égale AB au carré plus AC au carré moins la norme de AB moins AC au carré. اشنا هي ومن بعد هاد جوج غادي ندوزو على الجهه الاخرى، غتبقى ليا AB سكالير AC ايكال 1 دومي AB au carré. هنايا ما كانش خصني ندير المتجهات حيت صافي هاديك فتناها. المهم ماشي مشكل، راهي دابا نحيدها. بلوس AC au carré moins، حنا نشوف غير الريزولتا اللي بغينا نوصلو ليه. موان هادي ا بي ا سي، نقدروا هاد ا سي نقلبوها تبقى ليا هي ا بي بلس سي ا او كاري ايكال ان دومي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان. عندي هنا نقدر نخدم شحال على اساس نبدا بالسي ا بلس ا بي لو تو كاري ايكال ان دومي ا بي بلس ا سي. هادي ملي غادي ندير شحال غتعطيني هي سي بي le vecteur CB. Ou bien sûr, la norme de le vecteur CB au carré, il y a la distance CB au carré. On a dit carré. Et عاوتاني درت les vecteurs، ما بغيتش les vecteurs. دابا تعطينا هي AB au carré plus AC au carré.
AB au carré plus AC au carré moins CB au carré. هادشي هو AB AC. La démonstration تتعاودوا تراجعوها. إذا هادشي اللي بغينا. D'accord. L'application a dit pour demain. Soit ABC 3 points du plan tels que AB égale AC égale BC égale calculer AB AC calculer BC AB. طبعا هذه راه application directe ما فيها حتى شي صعوبه. Soit ABC un triangle rectangle en A معناه قائم الزاويه في هذه النقطه A. وعندنا ثاني calculer. غادي ندوزو من بعد la propriété suivante شنو كتقول لي؟ Soit UV de vecteurs du plan. U et V sont orthogonaux et on écrit U est perpendiculaire à V si seulement si le produit scalaire de U et V égale à 0. طبعا راه بحال شفناها ملي لقينا لو برودوي سكالير ايغال ا 0 علاش كان تيساوي صفر؟ فينا هي لو برودوي سكالير اللي لقيناه تيساوي صفر هاو علاش يساوي صفر؟ حيت عندي الزاويه هي بي سور 2 معناه U مع V سون بيربونديكولار ان صح التعبير. داكور. طبعا هاد الكتابه ما كنكتبوهاش ولكن ماشي مشكل هي باش نفهم ملي كيكونوا بيربونديكولار ديما لو برودوي سكالير كيساوي 0. اذا هادشي اللي كتقول لي هاد القاعده الا كان البرودوي سكالير كيساوي 0 الوغ les deux vecteurs sont perpendiculaires. Ou l'axe, il a qu'un perpendiculaire, et alors les deux vecteurs sont le produit scalaire égal à 0. Alors, TADA pour demain. Comme la première application, la deuxième